السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في سلسلة وظائف مميزة. في هذه السلسلة نتكلم عن وظائف مميزة جدا، وممكن الكثير لا يعرف عنها، ولكنها مهمة وضرورية، ومهم جدا توضيحها للجميع وخصوصا الطلاب والطالبات. فيديو اليوم عن إدارة السلامة والصحة المهنية. إذا كنتم تحبوا أن تعرفوا المزيد عن هذه المهنة النبيلة، انتظرونا بعد المقدمة. كثير من الناس لا يدركوا أهمية وتفاصيل النشاطات اليومية والإدارية لمدراء السلامة والصحة المهنية. إدارة السلامة والصحة المهنية مفهوم قديم جدا يعود إلى القرن التاسع عشر ابتداء من عام 1833 في المملكة المتحدة، وما زال المفهوم للأسف يعاني من ضيق التطبيق وضعف التشريعات والفهم العام لغاياته وقلة المختصين به بشكل عام في الدول النامية. وفي هذه السلسلة نرى أنه من المهم تسليط الضوء على هذا النوع من الوظائف للتعريف بها لجذب المواهب والطلاب لدراستها. والآن، ما هي إدارة السلامة والصحة المهنية؟ ألا تعتقدون أن لكل شخص الحق في العودة إلى عائلته سالما وبصحة جيدة من وظيفته أو عمله أو حتى تجارته الخاصة؟ وأن لكل عميل أو زبون الحق في زيارة المنشآت التجارية وعدم إصابته بأي طريقة ما. هذا هو الدافع الأساسي لإدارة السلامة والصحة المهنية، والذي يعمل على منع الوفيات والإصابات والأمراض الصحية المرتبطة بالعمل وحماية الزبائن والعملاء. وبما أن دور الحكومات هو حماية المواطنين، تضع معظم الدول لوائح وقوانين الصحة والسلامة المهنية لضمان ظروف عمل آمنة وصحية للعاملين من خلال وضع المعايير وإنفاذها وتوفير التدريب والتوعية والتعليم. تعتبر السلامة والصحة المهنية علم رائد عالميا يساعد في حماية الملايين الأشخاص من الإصابات والمعاناة. ومن أجل تطبيق هذا النظام والبرامج المرتبطة به، نحن في حاجة ضرورية لمهارات مهنة إدارة السلامة والصحة المهنية. لكي نعرف مصطلح إدارة السلامة والصحة المهنية، يجب أن نتفق على أنه لا يوجد مفهوم أو تعريف واحد متفق عليه، ولكن عدد كبير من المختصين والأكاديميين طوروا تعريفاتهم الخاصة، وعموما هي تختلف بالفروع وليست بالأصول. ويمكن اعتبار التعريف الذي وضعته وكالة إدارة السلامة والصحة المهنية في الولايات المتحدة الذي تدعى بالأوشا الأكثر عصرية، والذي يعرف إدارة الصحة والسلامة المهنية على أنها إطار عمل يساعد المؤسسات على تحديد مخاطر الصحة والسلامة والتحكم فيها باستمرار، وتقليل احتمالية وقوع الحوادث، والمساعدة في الالتزام بتشريعات الصحة والسلامة وتحسين أدائها باستمرار. والآن، ما هي عناصر إدارة الصحة والسلامة المهنية في مكان العمل؟ لنبدأ أولا بالقيادة، الليدرشيب. تلتزم الإدارة التنفيذية وهم الفرق الإدارية بالمؤسسات بالتحسين المستمر في نظام السلامة والصحة، وتبلغ الموظفين والعملاء بهذا الالتزام، وتحدد توقعات ومسؤوليات الإدارة والموظفين. إذا كنت ترغب في المعرفة المزيد عن القيادة والقياديين في مكان العمل، شاهد الفيديو عن القادة يأكلون أخيرا في قائمة أنا وكتاب على قناتنا. مشاركة الموظفين الفعالة Employees Participation. يجب أن يشارك الموظفين والمقاولون في جميع جوانب برامج السلامة والصحة المهنية، بما في ذلك تحديد أهداف البرنامج وتحديد المخاطر والإبلاغ عنها والتحقيق في الحوادث وتتبع التقدم. تحديد وتقييم المخاطر Hazard Identification and Assessment. يجب وضع إجراءات لتحديد المخاطر في مكان العمل وتقييمها باستمرار بشكل منهجي. منع حدوث المخاطر Hazard Prevention and Control. يتعاون أرباب العمل أو القائمون على إدارة المؤسسة مع الموظفين لتحديد واختيار البرامج للقضاء على المخاطر في مكان العمل والحد من تأثيرها. التعليم والتدريب Education and Training. يجب تدريب جميع الموظفين على فهم كيفية عمل وتطبيق برامج السلامة وكيفية تنفيذ المسؤوليات الموكلة إليهم.
التقييم والتحسين Evaluation and Improvement. يجب تقييم الإجراءات التصحيحية بشكل دوري للتأكد من فعاليتها والتحسين من أدائها. التنسيق والتواصل Coordination and Communication. يجب أن تنسق الفرق الإدارية في التخطيط وتحديد وحل أي تضارب قد يؤثر على السلامة أو الصحة المهنية ويتواصل مع جميع الموظفين. والآن، من هم مدراء السلامة والصحة المهنية؟ قد يكونوا نساء أو رجال مسؤولين عن تطوير وتنفيذ نظام إدارة السلامة والصحة المهنية في الشركات والذي تحدثنا عنه سابقا. ولكن أين يعملون؟ يعمل الممارسين لهذه المهنة النبيلة كمطورين للسياسات والتنظيمات ومفتشين في الوزارات والدوائر التشريعية لقوانين السلامة والصحة المهنية، كما يتواجدوا في القطاع العام والقطاع الخاص والمصانع وشركات المقاولات والبناء وتعبيد الطرق. ويعمل العديد من المتخصصين في مجال الصحة والسلامة والبيئة في الصناعات عالية المخاطر مثل النفط والغاز والطاقة النووية والبتروكيماوية. والآن، ما هي الوظائف المختلفة في هذا المجال؟ مدير الصحة والسلامة المهنية Health and Safety Manager. أخصائي السلامة والصحة المهنية Health and Safety Specialist. مهندس سلامة مهنية، حيث يجمع بين الهندسة المدنية وغيرها من أنواع الهندسة مع السلامة والصحة المهنية Occupational Safety Engineer. خبير صحة صناعي Industrial Hygienist. طبيب الصحة المهنية، وهذا في المجال الطبي ويدعى Occupational Medicine Physician. فني السلامة المهنية Safety Technician. فني صحة مهنية Health Technician. والآن وقد عرفنا بعض المسميات في هذا المجال، فما هي مسؤوليات مدراء السلامة والصحة الرئيسية؟ قد يطوروا سياسات وتشريعات إدارة السلامة والصحة المهنية في مؤسساتهم أو على مستوى الحكومات، تقييم المخاطر المهنية ووضع خطط للتقليل من احتمالية حدوثها والتخفيف من آثارها، البناء والحفاظ على ثقافة سلامة بين قادة الشركة وموظفيها، وهو ما يعرف بالسيفتي كلتشر، إعداد وتنفيذ برامج تدريبية للموظفين وقادة المؤسسات والشركات، التحقيق في حوادث العمل Incident Investigation، بناء نهج استباقي والحفاظ عليه لحماية الموظفين والعملاء Proactive Approach، تطوير برامج التدقيق والتفتيش للتأكد من الامتثال للأنظمة والقوانين Auditing Program. والآن، كيف ممكن أن تصبح مديراً لإدارة السلامة والصحة المهنية؟ يحتاج مديرو السلامة والصحة المهنية عادة إلى سنوات خبرة في تطوير وإدارة برامج السلامة والصحة، وقد يتدرج المهتمون في هذا المجال من فني إلى أخصائي ثم مديراً للسلامة والصحة المهنية. في الماضي دخل العديد من المهنيين إلى هذه المهنة النبيلة أثناء العمل في شركاتهم وبسبب الحاجة إلى تلبية المتطلبات عن طريق حضور بعض الدورات التدريبية. مع تقدم الوقت تم تطوير العديد من برامج التعليم العالي جنبا إلى دورات التدريب المحترفة. والآن، ما هي الدرجات العلمية والمهنية المتاحة في علم إدارة السلامة والصحة المهنية؟ يوجد الآن العديد من الجامعات التي تقدم درجات في السلامة والصحة المهنية على جميع المستويات. في بعض الحالات يحمل العديد من أخصائي وقيادي السلامة والصحة درجات علمية مثل الهندسة الكيميائية أو الميكانيكية، ويحصلون على شهادة تدريب احترافية تمكنهم من دخول هذه المهنة بشكل فعال. يتوفر هذا التخصص بشكل كبير جدا في الدول الغربية كالولايات المتحدة وأوروبا وأستراليا ونيوزيلندا وغيرها من دول العالم المتقدم، وللأسف يتوفر بشكل ضيق جدا في المنطقة العربية. كما يوجد العديد من المؤسسات الاحترافية لتنظيم هذه المهنة على المستوى الدولي، مثل البورد الأمريكي لمتخصصي السلامة المعتمدين Board of Certified Safety Professionals، مؤسسة السلامة والصحة المهنية البريطانية
Institution of Occupational Safety and Health. مجلس الامتحانات البريطاني في السلامة والصحة المهنية National Examination Board in Occupational Safety and Health. والآن بعد أن تعرفنا على الدرجات العلمية، ما هي المهارات وشخصية مديري السلامة والصحة المهنية؟ مهارات القيادة مهمة جدا، حيث يجب عليهم تطوير ونشر ثقافة السلامة والصحة المهنية في مؤسساتهم. مهارات التعامل مع الآخرين والتواصل حاسمة، حيث يجب أن ينسقوا مع جميع إدارات الشركة بأقسامها المتعددة لتطبيق برامج السلامة والصحة المهنية. مهارات التفكير النقدي، يجب عليهم تحديد وتحليل المخاطر التي قد تؤثر على الناس والبنية التحتية والأعمال التجارية. والآن، ما هو الدخل المادي المتوقع لمدراء السلامة والصحة المهنية؟ وفقا لمكتب إحصاءات العمل الأمريكي، يتقاضى مدراء الصحة والسلامة المهنية معدل دخل سنوي بين 75,000 دولار إلى 110,000 دولار أمريكي، ويحصل أخصائيو الصحة والسلامة المهنية على معدل دخل بين 40,000 إلى 75,000 دولار أمريكي. للأسف لا توجد إحصاءات منشورة لبلدان أخرى. والآن أخبرونا في صندوق التعليقات إذا كنتم تعرفوا أحدا يعمل في إدارة السلامة والصحة المهنية، وعن أي مهنة مميزة قد ترغبون في التحدث عنها. نشكركم على المتابعة، وإذا استفدتم من هذا الفيديو الرجاء الإعجاب والمشاركة حتى يتمكن اليوتيوب من ترشيح الفيديو للآخرين، وإذا أحببتم مواضيع القناة الرجاء الاشتراك. سلام.